السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندويو على لا كونتينيتي ديال فونكسيون سور ان انترفال. اذا نبداو بالديفينيسيون. اذا ديفينيسيون شنو كتقول لنا؟ اذا قبل بعدا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا ديفينيسيون تاع لا كونتينيتي ديال فونكسيون سور ان انترفال. من بعد غنديروا دي زيكزامبل، نديروا ايضا لا بروبوزيسيون، وغنديروا هاد لا بروبوزيسيون هادي غنديروا ليها بحال ابليكاسيون تاعها ولكن في اكزامبل. دابا نرجعوا لا كونتينيتي ديال فونكسيون سور ان انترفال، نديروا لي ديفينيسيون منها. اذا دابا غندويو على لا كونتينيتي في واحد لانترفال اوفير على هاد الشكل هذا. اذا شنو رسمت هنايا؟ رسمت واحد لانترفال اوفير ا بي، انترفال ريال. اذا في نظركم فوقاش غادي نقولوا بان واحد لا فونكسيون اف راه كونتينيو على هاد لانترفال هذا؟ اذا ها اول حاجه هاد لانترفال هذا مناش كيتكون هنا من دي بوين. اذا لانترفال هذا ا بي، اذا رديتي البال هاد ا و بي راه ما كاينينش في لانترفال. هاد ا و بي لي زيليمون ا و بي راه نابارتيان با لانترفال. علاش؟ لان درت لانترفال اوفير صافي. اذا ا و بي قلنا راه نابارتيان با لهاد لانترفال هذا. اذا فوقاش غادي تكون؟ اذا شنو هما لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانترفال؟ هما لي زيليمون اللي كاينين لداخل. شحال من اليمون كاين تما؟ اون انفينيتي تاع لي زيليمون. اذا في نظركم فوقاش غنقولوا راه لا فونكسيون اف كونتينيو على هاد لانترفال؟ فوقاش نظركم؟ مناش كيتكون قلنا هاد لانترفال؟ كيتكون من دي بوين. اذا اش غنقولوا؟ لا ديفينيسيون هي غنقولوا بان لا فونكسيون واحد لا فونكسيون اون سيرتان فونكسيون اف غنقولوا راها كونتينيو على هاد لانترفال اوفير ا بي. فوقاش؟ سي لي كونتينيو اون تو بوين تاع هاد لانترفال هذا. اذا تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا بان اون فونكسيون اف اي كونتينيو سور لانترفال اوفير ا بي. فوقاش؟ سي لي كونتينيو اون تو بوين تاع هاد لانترفال هذا. مزيان، ندوزو دابا لا ديفينيسيون جوج اللي باقي ما فهمش لا ديفينيسيون 1. واحد لا فونكسيون اف غنقولوا راه متصله على هاد لانترفال ا بي. فوقاش؟ الا كانت متصله على جميع عناصر اللي كاينين في هاد لانترفال. ندوزو لا ديفينيسيون جوج. اذا لا ديفينيسيون شنو عطاونا دابا؟ لانترفال فيرمي. اذا في نظركم فوقاش غنقولوا بان واحد الفونكسيون اف راه كونتينيو على هاد لانترفال فيرمي اب؟ اذا اول حاجه نبداو هاد لانترفال بعدا شحال فيه من اليمون؟ فيه ما لا نهايه. دابا كندوي على لي زيليمون ريال. شحال من عدد حقيقي غيكون في لانترفال ا بي؟ علما ان ا كيخالف بي. شحال من اليمون قلنا غيكونوا ما لا نهايه، اون انفينيتي. اذا تبعوا في لا ديفينيسيون شنو قالوا لنا؟ غنقولوا بان اف il continue sur AB, sur l'intervalle fermé AB. فوقاش هادشي؟ خصنا هنا 3 تاع الحوايج. أول حاجة خص تكون F continue sur l'intervalle ouvert ا بي. هذه اول حاجه. دابا شنو هما لي زيليمون اللي درنا كاع لي زيليمون اللي كيخالفوا ا و بي كي سون ديفيرون دو ا و بي وكاينين لداخل. مزيان، دابا شي اللي رديتو المال معايا البنات، الا هاد الا هذا راه كاينه في هاد لانترفال. الا راه كاينه في هاد لانترفال. اذا الا بغينا ندويو على لا كونتينيتي في ا صافي. دونك شنو كنديرو؟ كنمشيو كنكالكوليو هاد لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف دو اكس. اذا الا تبعتو معايا هنايا واش نقدر ندوي على لا كونتينيتي في ا؟ لا. علاش؟ لان هنا اكس طوند فير ا.
ملي كنقولي اكس طون فيغ ا زعما راه اغوش و ادروات. هنايا هنا هاد لي زيكس هادو واش يقدر نقرب بمعنى اخر واش نقدر ندوي على لا كونتينيتي اغوش؟ لا. اذا في الأ راه غادي ندوي غير على لا كونتينيتي ادروات. علاش؟ لان لي زيكس راه كاينين غير هنا. غناخذ انا نعتبر غير لي زيكس اللي كاينين. ما يمكنش هنا نقرب يكون اكس هنا. اكس ما يمكنش يكون قرب لنا. معنى اخر بما ان الاكس ما يمكنش يكون كيقرب لا اغوش، اذا ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي اغوش، غادي ندوي غير على لا كونتينيتي ادروات. اذا الشرط الثاني هو خص تكون اف كونتينيو اشنو اغوش ولا ادروات في ا. وبالنسبه لبي واش نقدر ندوي على لا كونتينيتي؟ بغيت نوتيدي لا كونتينيتي في بي، ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي ادروات، دونك غندوي غير على لا كونتينيتي اغوش. اذا خص تكون اف كونتينيو اشنو اغوش اون بي. علاش؟ لان هنا ما يمكنش اكس هنا ما يمكنش يكون كيقرب لبي ادروات، غندوي غير على لا كونتينيتي اغوش. مزيان. اذا واحد الاف غتكون كونتينيو. شنو هي لا ديفينيسيون؟ اف غتكون كونتينيو سور لانترفال فيرمي ا بي فوقاش سي لو كونتينيو على لانترفال اوفير وشنو اخر وتكون كونتينيو ا دروات او ا و ا غوش اون بي. علاش؟ لان هنا ا و بي راه ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي ديريكت. غندير غير هنا بالنسبه ل هنا غندير غير لا كونتينيتي ا دروات بالنسبه ل ا، وهنايا غنوتيدي غير خصها تكون كونتينيو ا غوش في بي. هنا في بي ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي ا دروات، وبالنسبه لا ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي ا غوش. ندوزو دابا لا ديفينيسيون 3. لا ديفينيسيون 3 واش كتقول لنا؟ الا فهمتوا هاد الجوج هادو صافي راه 3 و 4 راه ساهلين. اذا عطاونا لانترفال فيرمي في ا و اوفير في بي. اذا هنايا غنقولوا اف اي كونتينيو سور ا بي. ردوا البال هاد الانترفال راه فيرمي في ا و اوفير في بي. فوقاش شنو هي الديفينيسيون تاع هادشي؟ سي سيلمون شنو خصها تكون اف مالا كونتينيو سور لانترفال اوفير ا بي. ولكن رديتو البال هنا راه لا ا لا بي كينتمي، ولكن ردوا البال راه ا داخله. دونك بالنسبه لا غندوي على لا كونتينيتي واش ا غوش ولا ا دروات. اذا هنا بالنسبه لا خصها تكون غير كونتينيو ا دروات في ا. اي اف كونتينيو ا دروات او ا. الا كانوا هاد جوج الشروط دونك هذه هي لا ديفينيسيون تاع لا كونتينيتي سور لانترفال فيرمي في ا و اوفير في بي. دابا غندوزو لا ديفينيسيون 4. دابا غنديرو على لا كونتينيتي في هاد لانترفال ا بي اوفير في ا او فيرمي في بي لانترفال. اذا غنقولوا بان اف اي continue sur l'intervalle AB ouvert في A ou fermé في B. سي شنو لا ديفينيسيون تاع هادشي كامل؟ هي خصها تكون F continue sur l'intervalle ouvert AB. اذا شنو بقى لنا؟ راه بي ابارتيان. اذا هنا ما غاديش ندوي على لا كونتينيتي في ا. علاش؟ لان اصلا انا بارتيان با. دونك هنا غنمشيو نشوف غير بي. ولكن هنا بي واش غندوي على لا كونتينيتي في بي ولا غندوي على لا كونتينيتي ا غوش في بي ولا لا كونتينيتي ا دروات في بي؟ الا رديتو البال هنا راه ما يمكنش ندوي على لا كونتينيتي ا دروات. اذا هنا بقى لنا غير لا كونتينيتي ا غوش. اذا خصها تكون اف كونتينيو ا غوش في بي. إذا إلا كانت اف كونتينيو سور لانترفال اوفير ا بي وتكون اف كونتينيو ا غوش اون بي، انذاك غنقولوا بان اف كونتينيو سور لانترفال ا بي اوفير في ا وفيرمي في بي. دابا غندوزو لي زيكزومبل. تبعوا معايا في هاد لي زيكزومبل مزيان، حيت ملي كنبغيو نمانيبيلو هادشي في دي زيكزيرسيس في دي زابليكاسيون
كنطبقوا بزاف هاد ليكزومبل هادو. اذا تبعوا معايا. نتمنى بعدا تكونوا فهمتوا لا كونتينيتي على لانترفال. دابا غندوزو قلنا لي زيكزومبل. غنبداو بليكزومبل الاولاني. شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون كونستانت اي كونتيني سور ار. اذا دابا معايا اشنو بعدا واش عارفين شنو هي فونكسيون كونستانت؟ اذا لا ديفينيسيون اف كونستانت. اذا فونكسيون نسمي داك لا فونكسيون اف. اذا غنقول بان اف اي كونستانت. اشنو لا ديفينيسيون تاع هادي؟ لا ديفينيسيون تاع هادي هي هادشي اللي غندير انا، هي تكافئ سي سولمون سي ولا تيكيفو ا كونستانت فوقاش سي اف دو اكس ايكال واحد سي هادشي بوغ توت اكس ابارتيان. نديرو هنا كونستانت سور ار فوقاش الا كانت اف دو اكس كتساوي واحد سي. هنا خص يكون سي ابارتيان ار اشنو بوغ توت اكس ابارتيان ار. بحال دابا هادي راه فونكسيون كونستانت. الا خديت اف دو اكس كتساوي في المثال ناقص 7. انا اش كتلاحظوا بوغ توت اكس ابارتيان ار. اذا اش كتلاحظوا على هادي؟ هاد اف دو اكس كتساوي ناقص 7. اذا هنا غير اكس كيما عجبك، خذ اكس فيما بوغ توت اكس ابارتيان ار. اش كتلاحظوا؟ بان اف دو اكس ديما كتساوي 7. من اخر غتكون اف تاع ملي قلت بوغ توت اكس دونك او بارتيكولي بوغ ان في المثال غتعطينا ناقص 7. الصوره تاع ناقص تاع 6 هي ناقص 7. اي عدد كتعطيه الصوره تاعو هو ناقص 7. اذا هذه غنقولوا في هذه الحاله راه لا فونكسيون اف راها كونستانت. سي هاد السي هذه في هذه الحاله هي ناقص 7. اذا ليكزومبل الاولاني شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون كونستانت راها كونتيني سور ار. ندوزو ليكزومبل الثاني. دابا قالوا لنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون بولينوميال راها غتكون كونتيني سور ار. مزيان. دابا خصكم غير تعرفوا شنو هي فونكسيون بولينوميال. من اخر بعدا خصكم تعرفوا شنو هي بولينوم. بولينوم ما هي الا لا سوم تاع دي مونوم. وشنو هي مونوم؟ اذا هنا تبعوا معايا خصكم تفهموا شنو هي بولينوم بعدا. اذا غنقولوا بان واحد اف اي بولينوم فوقاش الا كانت اف دو اكس كتكتب على شكل لا سوم تاع لي مونوم. اذا هنايا غندويو دابا شنو هي مونوم بعدا. مونوم هي اي حاجه كتكتب على شكل ا اكس على بويسونس ان، بحيث هنا ا ابارتين ار و ان ابارتين لان. بحال دابا هنا ناقص 2 اكس 7. هذا راه مونوم. علاش؟ لان ا هو ناقص 2 راه ابارتين ار، دونك ا في هذه الحاله هي ناقص 2 راه ابارتين ار، وعندنا الان في هذه الحاله هي 7 راه ابارتين ان. صافي. ولكن في المثال واش هذا مونوم؟ في المثال 2 جذر مربع اكس هذا راني با مونوم. علاش؟ لان جذر مربع اكس هذه من بعضها غنعرفوها دابا، غير اكسبتيو هذه. شنو هي جذر مربع اكس؟ هي اكس اس 1 على 2. اذا انا رديت البال 1 على 2 راه هي 0.5. نابارتيان با ا ان، ما كيتحققش الشرط هذا. صافي. اذا دابا عرفنا شنو هي مونوم. دابا شنو هي بولينوم؟ هي لا سوم. نعطيكم دابا اف، ناخذ اف دو اكس كتساوي في المثال ناقص 2 اكس اس 5 زائد 7 اكس اس 3 ناقص 3 اكس اس 2 زائد 1. اذا هذه راها بولينوم. علاش؟ لانها كتكتب على شكل السوم تاع لي مونوم. هذا مونوم، هذا مونوم، هذا مونوم، وهذا مونوم. هذا مونوم دو دوغري 5 اي دو كويفيسيون موان 2. المونوم دو دوغري 4 ما كاينش. علاش؟ لان الكويفيسيون تاعو هو 0. هنا راه كاينه اكس اس 4، نقدر نكتبو هنا زائد 0 اكس اس 4. اذا المونوم دو دوغري 4 راه كاين، غير هو الكويفيسيون تاعو هو 0. هذا مونوم دو دوغري 3 دو كويفيسيون 7. هذا مونوم دو دوغري 2 دو كويفيسيون موان 3. وهذا كنسميوه لو مونوم كونستانت ولا لو مونوم دو دوغري 0. علاش؟ لان واحد كتساوي 1 اكس على بيسونس 0. اذا هذه بويسكو هادو السون كاملين دي مونوم، اذا غنسميو هذه كامله راه بولينوم. زعما
فيها بزاف تاع لي مونوم. اذا في هذه الحاله راه اف راها بولينوم. اذا غنقولوا بان هاد الاف راه اون فونكسيون بولينوميال. اذا شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون بولينوميال غتكون كونتينيو. اذا غتكون الا كانت اف بولينوم غتكون اف كونتينيو sur R. L'exemple 3 قالوا لنا بان toute fonction rationnelle est contenue sur son ensemble de définitions. اشنا هي fonction rationnelle؟ هي fonction تكون كتكتب على شكل بولينوم على بولينوم. اشنا هي fonction rationnelle؟ هي تكون كتكتب على شكل بولينوم على بولينوم. الا خديت جي دو اكس في المثال هذه، اذا الا كانت هذه بولينوم، الا كانت بي بولينوم وكانت كيو بولينوم، كنسميوها في الحقيقه كنقولوا فراكسيون، ولكن ملي كتكون كنحطوها في داله هذه بوحدها فراكسيون، ولكن ملي كنسميو ملي كنضويو على الدالات كنقولوا فونكسيون غاسيونيل. اذا شنو هي فونكسيون غاسيونيل؟ هي تكون كتكتب على شكل فونكسيون بولينوميال على فونكسيون بولينوميال. اذا شنو قالوا لنا في هذه الحاله؟ قالوا لنا بان اذا هنا في هذه الحاله الا كانت بي بولينوم او هذه بولينوم غنقولوا بان جي راه فونكسيون غاسيونيل. في هذه الحاله كتكون جي مالها كونتينيو على شنو؟ على اي انترفال ضمن مجموعه تعريفيه. ولا اذا قالوا لنا بان جي راه كونتينيو sur دي دو جي على لونسومبل ديفينيسيون ولا الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. وإلا كانت كونتينيو على الدومين ديفينيسيون دونك اون بارتيكولي غادي تكون كونتينيو على اي انترفال خص غير يكون ضمن دي دو جي. مزيان، دابا غندوزو للكات. ليكزومبل 4 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان لي فونكسيون اذا سينوس هاد لا فونكسيون هادي sinus du x et هاد لا فونكسيون هادي cos du x مال هاد جوج تاع لي فونكسيون راهم كونتينيو. اذا هاد لي فونكسيون sont continu sur R. مزيان، لا فونكسيون سينوس لا فونكسيون كوسينوس راه sont continu على R. عقلوا على هادشي، راه هادشي هو اللي كنبقاو نستعملو. بالنسبه ليكزومبل 5 عطاونا هاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون تريغونوميتريك اللي هي طونجونت. قالوا لنا هنايا بان لا فونكسيون طونجونت. اذا اول حاجه بعدا غنمشيو نحددوا الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون طونجونت. اذا هنايا غنرجعوا على لو سيركل تريغونوميتريك. بالنسبه للطونجونت ما معرفاش في هاد لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا. لا فونكسيون طونجونت ما معرفاش في الافاصيل المنحنيه ولا في لي زابسيس كورفيلين اللي كاينين هنا. لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا نقدروا نجمعوهم في هذه الكتابه هذه، هي بي على جوج زائد كا ولا زائد جوج كا بي بحيث كا ابارتين زد. وبالنسبه لتو لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا نقدروا نجمعوهم في واحد ليكريتور اللي هي كتكتب على شكل موان بي سور 2 بلس جوج كا بي افيك كا ابارتين ازد. وهاد لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا الا رديتو البال هنا شنو كندير؟ كنزيد واحد العدد كا تاع الدورات كا جوج بي كا جوج بي. اذا كنمشي لهنا هادو اللي كاينين هنا. اذا كيفاش غنلقى كاع لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا؟ هي غنمشي على البي على جوج وغنبقى نزيد واحد العدد تاع الدورات. في المثال الا زدت جوج غنرجع لهنا، نقص 5 تاع الدورات غنرجع لهنا. هادو اللي كاينين هنا. اذا لابسيس كورفيلي برينسيبال تاع هاد لو بوين هادي هي موان بي سور 2. كيفاش غادي نلقى الاخرين هادو كاملين اللي كاينين هنا؟ هي غتمشي لهذا وغتزيد عليه واحد العدد كا تاع الدورات هناك ابارتين زد. الا كان موجب غتبقى الدوره هكا، والا كان سالب غتبقى ندورو هكا. هاد جوج تاع هاد لونسومبل تاع لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا وكاينين هنا نقدروا نجمعوهم في كتابه وحده، هي بي سور 2 بلس كا بي. ردوا البال هنا ما درتش جوج، هنا افيك كا ابارتين زد. معنى اخر غنمشي لبي على جوج، عوض ما نزيد جوج بي اللي هي دوره غادي نزيد غير نص دوره. انا بي على جوج الا زدتها الا خديت الكا هي واحد. اذا هي بي على جوج غنزيدها بي. اشنا هي بي؟ هي نص دوره. الا عطيت الكا جوج غنمشي لهنا غتولي عندي بلس جوج بي. شنو جوج بي؟ هي دوره. اذا غنمشي لهنا وغنرجع لهنا. اذا هاد لي كروتير هادي كتعطيني كاع لي زابسيس كورفيلين اللي كاينين هنا او هنا.
اذا شنو قلنا الطونجونت ما معرفاش في لي زابسيس كيرفيلي اللي كاينين هنا. اذا الطونجونت فاش معرفه على ار بريفي. غادي نحيدو منها لي زيليمون ريال ولا لي زابسيس كيرفيلي اللي كيتكتبوا على شكل بي على جوج زائد كا بي. هنا تلك كا ابارتيان ا زد صافي. اذا دابا الطونجونت معرفه على اي انترفال كاين في هذا لونسومبل هذا. اشنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان لا فونكسيون طونجونت اي كونتينيو سور توت انترفال ضمن انكلو دون سون لونسومبل دو ديفينيسيون. هذه هي لونسومبل ديفينيسيون تاع الطونجونت. دابا غندوزو ليكزامبل 6. ليكزامبل 6 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس كتساوي الراسين دو اكس راها معرفه على ار بلس. اشنو هي دي دو اف بعدا في هاد الحاله؟ دي دو في هاد الحاله هي ار بلس. اذا شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان اف راها اي كونتينيو سور ار بلس اللي هي دي دو اف. مزيان يلا تبعوا معايا دابا في لا بروبوزيسيون. ملي غنديروا لا بروبوزيسيون غندوزو لي زيكزامبل. لي زيكزامبل غادي نمانيبيلي فيه لا بروبوزيسيون و لي زيكزامبل. ندوزو دابا لا بروبوزيسيون وتبعوا معايا عاوتاني مزيان في لا بروبوزيسيون. الا فهمتوا لا بروبوزيسيون صافي سالينا مع لا كونتينيتي سور ان انترفال. اذا نتبعوا معايا في لا بروبوزيسيون اشنو عطاونا؟ قالوا لنا سوا اف جي دو فونكسيون كونتينيو سور واحد الانترفال اي. اذا عندنا اف كونتينيو سور اي مزيان واحد الانترفال اي. ما كيهمناش هاد الانترفال واش سومي فيرمي. المهم هاد كاع الحالات تاع اي راه درناهم في لا ديفينيسيون. وعندنا عاوتاني جي كونتينيو سور اي وقالوا لنا الفا ان ريال وعندنا واحد الالفا تمايا ان ريال ابارتينا ار. اشنو قالوا لنا في لا بروميير بروبوزيسيون؟ قالوا لنا بان الا كانت اف كونتينيو سور واحد الانترفال اي وعندنا جي كونتينيو حتى هي سور واحد الانترفال اي. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد لا فونكسيون هادي اف بلس جي وغنزيدكم اف موان جي و الفا فوا اف والبرودوي تاع اف فوا جي. هاد ربعه تاع لي فونكسيون. اشنو درنا هنايا؟ خدينا جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو سور اي. اشنو قالوا لنا هنايا في لا بروبوزيسيون؟ قالوا لنا بان لا سون ولا لا ديفيرونس ولا برودوي تاع اف ولا تاع جي نقدر نديرو هنا الفا جي. المهم اللي كيهمنا هو عدد مضروبه في فونكسيون، عدد غيال مضروبه في فونكسيون. يقدر تاخذ اف يقدر تاخذ جي. ولو برودوي تاع دو فونكسيون هاد لي فونكسيون كاملين مالهم غادي يبقاو سون كونتينيو على شنو؟ سور اي. خديتي جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو على اي متصلين على واحد لانترفال ولا على واحد المجال اي. شنو قالوا لنا؟ لا سوم تاع دوك جوج تاع لي فونكسيون، لا ديفيرونس تاعهم، لو برودوي تاع شي وحده فيهم مع ان ريال، ولو برودوي تاع جوج تاع لي فونكسيون مالهم ديما هاد لي فونكسيون كيبقاو متصلين على المجال اي. سالينا مع لا بروبوزيسيون 1. لا بروبوزيسيون 2 شنو كتقول لنا؟ بان الا خديتي واحد لا فونكسيون كونتينيو سور اي راه اف à la puissance n avec هنا n appartient ل n étoile. كان عندي واحد الاف متصل على اي وخديت اف اس واحد الان عدد صحيح طبيعي غير منعدم نونتي ريال نون نول. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد لا فونكسيون هادي مالها، هاد لا فونكسيون هادي مالها كونتينيو سور اشنو؟ سور اي. بمعنى اخر عندك واحد لا فونكسيون متصل على واحد المجال، الا خديتي ديك لا فونكسيون ورفعتيها اس جوج اس ثلاثة اس ربعة اس واحد اس خمسة غير داك ليكسبوزون يكون ان نونتيي ناتوريل نون نول. كيفاش كتكون ديك اف اس داك العدد؟ كتبقى كونتينيو على داك المجال في لا فونكسيون اف كونتينيو. مزيان دوزو لا بروبوزيسيون 3. لا بروبوزيسيون 3 شنو قالوا لنا؟ دابا غنديو على واحد على اف، واحد على جي و اف على جي باش ندوي باش يكون هادشي ديفيني.
شنو هو؟ خص تكون جي ديفيرون نون نول. خص تكون جي علاش؟ لان كاينه في المقام، في الرياضيات ديما المقام عندي واحد المقام دي واحد الكسر، ديما المقام تاعو خص يكون ديفيرون دو زيرو. بمعنى اخر هاد الجي في هاد الحاله انا درت واحد على جي وانا درت اف على جي، اذا باش ندوي بعدا على هاد الشيء خص تكون جي نون نول سور اي. اشنو لا ديفينيسيون تاع هادي؟ ردوا بال هنا ما دويتش على اكس. لا ديفينيسيون تاع هادي هي شنو كنقصدوا بهادي؟ كنقصدوا بان جي دو اكس ديفيرون دو زيرو pour toute x appartient à i. La définition تاع g non nul sur i اشنو هي لا ديفينيسيون تاعها؟ هي جي دو اكس ديما كتخالف صفر pour toute x appartient à i. مزيان، دابا نفترضوا بان عندي واحد جي غير منعدمه على واحد المجال اي. ها هي لا ديفينيسيون تاعها. الا كان هذا الشرط وعندي اف كونتينيو على اي و جي كونتينيو على اي، هاد جوج تاع لي فونكسيون مالهم sont continus sur i. مزيان، دابا غندوزو للكات. لا بروبوزيسيون كات شنو كتقول لنا؟ الا كانت اف كونتينيو على اي، لا فالور ابسولو تاع اف مالها حتى هي كونتينيو سور اي. عندك واحد الداله متصله على واحد المجال، الا مشيتي درتي لا فالور ابسولو تاع ديك الداله غادي تبقى متصله على داك المجال فين كاينه اف متصله. لا بروبوزيسيون 5 شنو كتقول لنا؟ ردوا الماء معلم. بغيت ندوي دابا على الراسين كاري تاع اف. اذا باش ندوي على الراسين كاري تاع اف خصها تكون اف بوزيتيف سور اي. اشنو هي اف بوزيتيف سور اي؟ اف بوزيتيف سور اي اشنو هي لا ديفينيسيون تاعها؟ هي خص تكون اف دو اكس كبر من زيرو بوغ توت اكس ابارتين اي. ملي كتكون باش نقولوا بان اف راه بوزيتيف على واحد المجال، اشنو هي لا ديفينيسيون تاعها؟ هي اف دو اكس بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتين اي. اذا باش ندوي على الراسين كاري تاع اف خص تكون اف بوزيتيف مزيان على داك المجال اي. اذا نتبعوا معايا، الا كانت اف اذا فوقاش غنقول بان هذه راه كونتينيو. تبعوا معايا نعاود. فوقاش غنقول بان الراسين تاع واحد الداله اف راه كونتينيو على واحد لانترفال اي. عندي جوج شروط. الشرط الاولاني ها هو خص تكون اف متصله على اي مزيان، والشرط الثاني هو خص تكون اف بوزيتيف مزيان. ندوزو دابا ليكزامبل وتبعوا معايا مزيان في ليكزامبل. فهمتوا ليكزامبل راه مزيان. إذا نبداو بالإكزامبل الأولاني. إذا montrer que la fonction psi définie par اشنو عطاونا تما بسي دو اكس هي اكس كاري بلس 5 اكس بلس كوس دو اكس. قالوا لنا مونطريو بان هاد لا فونكسيون بسي راها كونتينيو سور اف. إذا نتبعوا معايا قلنا اشنا هي بسي دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي اكس كاري بلس 5 اكس بلس كوس اكس. هادي معرفه على ار. علاش؟ لان هادي بولينوم راه ديفيني على ار، وحنا الكوس لا فونكسيون كوس معرفه على ار، دونك لا فونكسيون بسي راها معرفه على ار، دونك بوغ توت اكس ابارتيان ار. تبعوا معايا. سي اون بوز الى وضعنا سي اون بوز غنسمي هادي اف دو اكس كتساوي اكس كاري بلس 5 دو اكس، اي جي دو اكس كتساوي الكوس دو اكس. غادي نلقاو اون تروف كو غادي نلقاو بان بسي دو اكس كتساوي اف دو اكس، خديت هادي سميتها اف دو اكس وهاديك جي دو اكس زائد جي دو اكس. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان. الوغ غادي نلقاو اذا عندي هنا بسي دو اكس كتساوي اف دو اكس زائد جي دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ار. اذا الوغ غادي نلقى بان بسي، ردوا البال هنا ملي غتحيد هنا اكس شوف اش غندير. ما غاديش ندوي على اكس هنا دو انا تبعوا معايا باش تفهم اشنو درنا هنايا.
قلنا ردوا البال هنا واش درت هنا اكس. ملي ما ديرش اكس هنايا عندي هادي. اذا هنا الا بغيت نحيد اكس هنا خصك تحيد حتى هنا. غتقول بان اف حيد هنا اكس غتكون بوزيتيف سور اي. ما ديرش راه هنا ما درتيش اكس. اذا غنقول بان بسي اشنو كتساوي اف زائد جي حيدت اكس ياك. غنقول سور ار بلا ما ندويش على اكس. هذه هي لا ديفينيسيون تاعها. مزيان. دوكا شنو لقينا بان بسي كتساوي اف زائد جي على ار. اشنو قالوا لنا تمايا مونطري؟ قالوا لنا مونطري كو بسي راها كونتينيو سور ار. اذا غنرجعوا لا ديفينيسيون. فوقاش غنقول بان اف اشنو هي بسي دابا؟ لقينا بان بسي هي اف بلس جي. اذا فوقاش غنقول بان اف بلس جي راها كونتينيو سور ار؟ يكفي اننا نبينوا بان اف راها كونتينيو على ار و جي كونتينيو على ار. وغادي نمشي نطبق ديك لا فونكسيون الاولى في لا بروبوزيسيون ا. اذا نتبعوا شنو غنقول؟ اون اف كي دايره اف راها فونكسيون بولينوميال. ها هي اش قالوا لنا في ليكزومبل جوج؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون بولينوميال راها كونتينيو سور ار. دونك اون فهمتي دابا شنو طبقت لا بروبوزيسيون مع ليكزومبل. دونك اون اف مال هادي est une fonction مالها polynomiale. alors qui dit f donc f est continu sur R. مزيان. et on a جي. اشنو هي جي دو اكس؟ هي الكوس. اذا لا فونكسيون جي راه هي الكوس. تبعوا معايا في ليكزومبل 4. شنو قالوا لنا في ليكزومبل 4؟ بان لا فونكسيون سينوس والكوس راه بجوجهم كونتينيو على ار. حنا عندنا الكوس. دونك جي اللي كتساوي الكوس مال هادي اي كونتينيو سور ار. منين جبت هادي؟ راه كاينه في ليكزومبل. قالوا لنا بان لا فونكسيون كوس راها متصله على ار. انا درتها. دوك شنو عندنا اف متصله على ار وعندنا جي اللي هي الكوس متصله على ار. دونك دابري لا بروبوزيسيون ا اشنو قالوا لنا؟ انا تبعوا معايا شنو قالوا لنا هنا. الا كانت اف متصله على اي وجي متصل على اي كيفاش كيكون لاصوم تاعهم متصل على اي. دابا شنو واقع عندي في هذا ليكزومبل ا؟ عندي اي هي ار. اذا شنو عندنا اف متصل على ار وعندنا جي متصل على ار. دونك دابري لا بروبوزيسيون ا لا صوم تاعهم غادي يكون دونك اف بلس جي. وشنو هي اف بلس جي؟ راه هي بسي. نساو دابا هادي عندي اف كونتينيو سور ار. ها هي علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. وعندنا جي كونتينيو سور ار. دونك كيفاش غيكون لا صوم تاعهم؟ دابري لا بروبوزيسيون هذيك اللي رديتو البال اف بلس جي. فوقاش غنقول بان اف بلس جي راه متصله على واحد لانترفال اي. دابا اي عندي في هذه الحاله عندنا اي هو ار في هذا ليكزومبل هذا. اذا بويسكو اف كونتينيو سور ار و جي كونتينيو سور اي اللي هي ار. دونك كيفاش غيكون لا صوم تاعهم دابري لا بروبوزيسيون 1؟ دونك لا صوم تاعهم مالو اي كونتينيو سور شنو؟ سور اي. وشنو هي اي؟ هي ار. وشنو هي لا صوم؟ راه هي بسي. اذا احنا شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ مونطري كو بسي اي كونتينيو سور ار. اذا احنا لقينا بان بسي راها كونتينيو سور ار. دابا غندوز ليكزومبل الثاني. اذا شنو استعملنا هنا؟ استعملنا ليكزومبل واستعملنا لا بروبوزيسيون. داكشي علاش قلت لكم قبيله خصكم تفهموا ليكزومبل ولا بروبوزيسيون. مونطري كو لا فونكسيون بسي ودي في اون. اذا اول حاجه اون عطاونا في دو اكس. ردوا بالنا هذه كنقراوها في وهذه في وهذه بسي. وبلا ما يخلعوكم هادو راه بحال قلتي اكس ايكغيك الفا بيتا. هذه سميتها في وهذه سميتها بسي صافي. اذا اون في دو اكس شنو كتساوي هي الراسين كاري دو اكس فوا اكس على بويسونس 3 بلس 5 اكس موان 7. اذا اون بوز تبعوا معايا. غادي ناخذ اف دو اكس كتساوي الراسين كاري دو اكس
وغناخذ. اذا اش كتلاحظوا هنا في دو اكس، في دو اكس راه عباره عن برودوي تاع جوج تاع لي فونكسيون، جداء تاع هذه هي الفونكسيون الاولانيه وهذه هي الفونكسيون الثانيه. غناخذ الاخرى نسميها جي، ماشي بالضروره تسميها جي، سميها اش ولا فهمتيني، غير هنا على سميتها اف و جي باش حيت لي فونكسيون اللي استعملت في لا بروبوزيسيون استعملنا غير اف و جي، غير باش يقدر تسميها اللي عجبك. اذا جي دو اكس شنو غنحطوها؟ غنحطوها هي اكس على بيسونس 3 بلس 5 اكس موان 5. الوغ اذا غادي تلاحظوا بان بي دو اكس ما هي الا اف دو اكس. هادشي بعدا اشنو هي بعدا لونسومبل ديفينيسيون تاع هذا؟ شنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع هذا؟ اذا هذه بوغ توت اكس ابارتين ار زائد. علاش؟ لان هذه معرفه على ار ولكن هذه معرفه غير على ار زائد ار بلس. دونك لا فونكسيون في لونسومبل ديفينيسيون تاعها راه هي ار زائد فوا جي دو اكس. هادشي بوغ توت اكس ابارتين لار بلس. مزيان. دونك نقدر نكتبوا بان في اشنو كتساوي؟ هي اف فوا جي. ردوا البال هنا حيت اكس، اذا هنا ما غنديرش بوغ توت اكس، غندير سور ار زائد. اذا شنو لقينا؟ لقينا بان لا فونكسيون في ما هي الا برودوي تاع جوج تاع لي فونكسيون ولكن غير على. اذا نقدر نردوا البال شنو هو عندي في هذه الحاله. اشنو قالوا لنا بعدا في لا كيسيون جوج ولا في ليكزومبل جوج؟ قالوا لنا مونطري بان هاد لا فونكسيون في راها كونتينيو على ار زائد. دابا عندي اي هي ار زائد، نقدر ناخذ اي هي ار زائد اون. دونك يكفي انني نبين. ردوا البال معايا في لا بروبوزيسيون. في لا بروبوزيسيون فوقاش كنقول بان انا هذه هي الجداء، فوقاش كنقول بان الجداء تاع جوج دوال راه كونتينيو سور اي. يكفي انك تبين بان لا فونكسيون الاولى راه كونتينيو سور اي وتبين بان لا فونكسيون الثانيه راه كونتينيو سور اي. دونك انا داك البرودوي تاعهم غيكون كونتينيو سور اي. هادشي دابري لا بروبوزيسيون 1 في هاد لا فونكسيون هادي. اذا نشوفوا شنو غنديروا. اون اف مالها؟ اشنو هي اف بعدا؟ اف هي الراسين كاري دو اكس. واش الراسين كاري دو اكس كونتينيو على ار زائد؟ تبع معايا. شوفوا اخر اكزومبل، ليكزومبل 6. اشنو قالوا لنا تما؟ اون اف اشنو هي اف؟ هي راسين كاري دو اكس. اذا الراسين كاري دو اكس راه قالوا لنا تما راه كونتينيو سير. دونك اون اف اي كونتينيو سور ار زائد. منين جبتها؟ راه هي في ليكزومبل 6. قالوا لنا تما بان لا فونكسيون راسين كاري مالها راه كونتينيو على ار زائد. اي اون غنمشيو نشوفوا جي مالها؟ اي اون جي est une fonction مالها؟ هذا مونوم هذا مونوم وهذا مونوم. اذا غنقولوا عليها بان جي راه فونكسيون بولينوميال. بولينوميال. دوك شنو قالوا لنا في ليكزومبل جوج؟ قالوا لنا بان توت فونكسيون بولينوميال راها كونتينيو على ار. يكونتينيو مالها؟ ولكن رديتوا معايا البال، عندنا ار زائد راه ديما ار. اذا بما انها متصله هنا اذا غتكون متصله حتى هنا. فاهمين فهادي ولا لا؟ عندنا لا فونكسيون جي متصله على ار كامله. علاش؟ لان فونكسيون بولينوميال. ولكن اون بارتيكولي انا الا كانت متصله على واحد لونسومبل، هذه اللي خصكم تكونوا عارفينها. ندير هنا اف ديما اف. الا كانت عندك شي فونكسيون متصله في اف راه غادي تكون متصله على اي مجموعه ضمن اف. اذا هنا في هذه الحاله اذا سير ار اون بارتيكولي سور ار زائد. علاش؟ لان ار زائد راها ضمن ار. بما انها متصله على ار دونك غتكون متصله على ار زائد. الوغ اذا شنو عندنا دابا؟ عندنا جي متصله على ار زائد، عندنا جي متصله على ار زائد، وعندنا اف متصل على ر زائد. دونك دابري لا بروبوزيسيون 1 اللي هي هذه غيكون الجداء متصل على اي اللي هو ار زائد. الوغ اف مضروبه في جي مالها؟ اي كونتينيو سور شنو؟ سور ار زائد.
ملي يكون عندك جوج دوال متصلين على واحد المجموعه، البرودوي تاعهم كيبقى متصل على ديك المجموعه. وشنا هي الجداء راه هي في. دونك الور في نساو دابا هادي اشنا هي في، راه هو البرودوي، دونك في راه متصل على ار زائد. دونك حنا مونطرينا داكشي اللي قالوا لنا مونطري كو لا فونكسيون في راه كونتينيو على ار زائد، حنا مونطرينا. دابا غندوزو ليكزامبل 3. ليكزامبل 3 شنو عطاونا واحد لا فونكسيون سميتها لامدا. هذاك الرمز هذا كيتقرا لامدا. مونطري كو لا فونكسيون لامدا. اذا شنو هي لونسومبل ديفينيسيون تمايا؟ عطاونا هي ار زائد بار لامدا دو اكس سي اكس ديفيرون دو 1، عطاونا الصيغه الاولانيه، و سي اكس ايكال 1 عطاونا ليماج تاع 1 هي 3 على 2. قالوا لنا مونطري بان هاد لا فونكسيون لامدا راها كونتينيو على ار زائد. اذا تبعوا معايا لا فونكسيون اللي عطاونا معرفها هي مول لانفيني وهي بلس لانفيني. لا فونكسيون اسيدي معرفها غير على ار زائد. شنو هي ار زائد؟ هي من صفر للفوق. هذه هي ار زائد اللي كتساوي الانترفال فيرمي في 0 بلس لانفيني. ولكن ردوا لبا شنو هو المشكل؟ هو لا فونكسيون لامدا الا كان اكس ديفيرون، هنا كاينه تقريبا 1، هنا كاينه 1 صافي. اذا الا كان اكس كيخالف 1 معرفها بالصيغه الاولانيه، والا كان اكس كيساوي 1 عطاونا ليماج تاع 1 هي 3 على 2. دونك ردوا لبا شنو غنديرو. هذه ار زائد. شنو هي ار زائد؟ ار زائد ما هي الا لانترفال 0 1 خارجه انيون سانغلوتون 1 انيون شنو من 1 لبلس لانفيني. اذا هنا راه في هذا الانترفال واحد خارجه، واحد نابارتيان با هاد الانترفال وواحد نابارتيان با هاد الانترفال، ولكن لا فونكسيون لامدا راه معرفه في واحد. الصوره تاع واحد هي 3 على 2. اذا في هاد لي زانترفال بجوج عطاونا لامدا دو اكس شنو كتساوي، وفي واحد عطاونا لامدا واحد كتساوي 3 على 2. اذا باش نمونطري بان لا فونكسيون راه معرفه في هذه، اذا خصنا نمونطريها معرفه في هاد الانترفال، او دي باش نمونطري بان لا فونكسيون لامدا راه كونتينيو على هاد ار زائد، خصني نمونطري بانها كونتينيو هنا وكونتينيو هنا وكونتينيو في لو 1. الا باقي ما فهمتوش نفترضوا عندي اي انيون جي صافي. الا قالوا لك مونطري بان واحد لا فونكسيون اف راها كونتينيو على هاد الانترفال، على هاد لونسومبل هادي، اشنو خصك تبين؟ خصك تبين بان اف كونتينيو هنا، وخصك تبين بان اف كونتينيو هنا. انا داك قدرت تقول بان اف كونتينيو على هاد لونسومبل كامله. دابا حنا هذه هي ار زائد، تما في لا كيسيون 3 قالوا لنا مونطريو كو لامدا لا فونكسيون لامدا راها كونتينيو على هاد ار زائد. هنا نقدر ندير انيون كا الانترفال الاولاني لونسومبل الاولاني لونسومبل الثاني لونسومبل الثالث. باش نمونطري بان اف راه كونتينيو على هذه كامله خصنا نمونطري بان اف كونتينيو هنا كونتينيو هنا وكونتينيو هنا. هادشي اللي غنديرو دابا، غنمونطريو بان اف راه كونتينيو هنا وكونتينيو في لو سانغلوتون 1 وكونتينيو في الانترفال اوفير 1 بلس لانفيني. نمشيو نبداو بلا كونتينيوتي في 1. هذه ساهله خاطر هي مريضه فيها الكالكول تاع لي ليميت ولاش. اذا اول حاجه شنو غنديرو؟ اشنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا مونطريو كو لامدا راه كونتينيو في هادشي كامل، اذا خصنا نمونطريو بانها راه كونتينيو في 1. دونك مونطرون كو لامدا مالها اي كونتينيو اون 1. نمونطريو بانها كونتينيو في لو بوين 1. علاش؟ لان هاد لو سانغلوتو هذا فيه واحد ليليمون اللي هو 1. دونك اشنو غنديرو هنا باش نوتيديو لا كونتينيوتي في لي بوين؟ كنمشيو نكالكوليو لا ليميت. دونك اكس طونفير 1 تاع لامدا دو اكس. اذا هنا اكس كيقرب لواحد، راه ماشي كيساوي واحد غير كيقرب لواحد، اذا راه اكس كيخالف واحد. اذا غنمشيو نستعملو الصيغه الاولانيه كون اكس طونفير 1 تاع شنو؟ نستعمل الكحل باش يبان داكشي. دونك غندير هي
إكس راسين دو إكس موان زان على إكس موان زان. يلا إلا عوضنا غنلقاو زيرو على زيرو. دوك شنو غنديرو هنا؟ دوك اشنو ممكن نديرو هنا باش نحيدو ديك لا فورم انديتيرميني؟ زيرو على زيرو. إلا عوضنا غنلقاو زيرو على زيرو، هادي فورم انديتيرميني. دوك اشنو غنديرو هنا؟ يلا تبعوا معايا. لا ميثود ولا لا تكنيك اللي بانت لي دابا غنمشي نضرب في هذا المرافق تاع هذا العدد هذا. هي لا ليميت كون اكس طون فير 1 هنا ما خاطبوا معايا. غندير هي اكس راسين دو اكس موان زان وغادي نضرب في المرافق تاعو. شنو هو المرافق تاعو؟ هو اكس راسين دو اكس بلس 1. ملي نضرب في المرافق خصنا نقسم عليه. شنو هو المرافق فاش ضربت؟ هو هذا، دونك اكس راسين دو اكس بلس 1. تبعوا معايا شنو غندير. هادي قلنا متطابقه هامه، دوك تعطينا اكس الراسين دو اكس او كاري موان زان او كاري لو تو على اكس موان زان فاكتور تاع شنو؟ دو اكس راسين دو اكس بلس 1 تساوي لا ليميت كون اكس طون فير 1. هي لا عطاتينا اكس او كاري في اكس. اكس او كاري في الراسين اكس او كاري هادي عطاتينا هي ا بي لو تو او كاري هي ا او كاري فوا بي او كاري. هادي اكس او كاري عطاتنا هي اكس او كاري والراسين تاع اكس او كاري عطاتنا هي اكس. اكس او كاري فوا اكس عطاتنا اكس لا بيسونس 3 ناقص واحد. هاد واحد أس 2 نقدر نرجعو هي واحد أس 3. من بعد تعرفوا علاش على إكس ناقص واحد عاملة شنو؟ الإكس راسين إكس زائد واحد تساوي هي لا ليميت كون إكس طون فير 1 تاع شنو؟ هادي إكس لا بيسونس 3 موان ولا أ لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. إذا أ لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. هادي إيدونتيتي روماركابل هي أ موان بي فاكتور شنو؟ دو أ أو كاري بلس أ بي بلس بي او كاري. اذا غنطبقوا هذه غتعطينا هي اكس ناقص واحد عامله شنو؟ الاكس اس 2 زائد اكس في واحد اللي هي اكس زائد واحد اس 2 اللي هي واحد. كلشي على اكس موان زان فاكتور تاع اكس راسين اكس بلس 1. دابا غنختزلو. ملي غنختزلو غيمشي لنا ديك لا فورم انديتيرميني اللي كاينه اللي هي زيرو على زيرو. دونك دابا مشى هادشي غنعوض تعطينا واحد زائد واحد زائد واحد اللي هي 3. انا ملي تعوض حيد لا ليميت واحد في واحد اللي هي واحد هي جوج. واشنا هي 3 على جوج؟ راه هي لامدا تاع واحد. دونك لقينا لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع لامدا دو اكس هي لامدا دو واحد. دونك مالو لامدا مالها راه لقيناها كونتيني في لو 1. دونك لامدا اي كونتيني اون 1. دوك شنو بقى نمونطرو بان كونتيني على هاد لانترفال وكونتيني على هاد لانترفال. مزيان. إذا قلنا تبعوا معايا قلنا لامدا دو إكس كتساوي شنو؟ كتساوي هي إكس راسين دو إكس موان زان على شنو؟ على إكس موان زان. هادشي بوغ توت إكس أبارتيان. إذا حيدنا واحد دوكا تبقى هي لانترفال واحد زيرو واحد إنيوا شنو؟ واحد بلس لانفيني. مزيان. يلا تبعوا معايا شنو غندير؟ اون بوز. شوف شنو غندير. انا غنحاول نديطايي لا ريبونس ما امكن. دونك قلنا شنو؟ دونك اون بوز غنمشي لديك اكس غنحطها اف تاع واحد دو اكس غنحطها هي اكس اي اف دو اكس غنحطها هي راسين دو اكس. واشنو اخر غنحط عاوتاني شنو بقالنا؟ غنحط عاوتاني اف 3 دو اكس غنحطها هي واحد. مزيان ولا ناقص واحد اللي عجبك. اشنو بقالنا دابا؟ اي غنحط اف دو اكس هذه كامله غنحطها هي اف واحد فوا اف جوج
هنا دو اكس ناقص اف 3 دو اكس. اذا هذاك الشيء كامل انا سميتو اف. اذا شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس ها هي فوا الراسين دو اكس اللي هي اف تاع جوج ناقص اف تاع واحد. اي غنحط جي دو اكس هي شنو؟ هي اكس موان زان. يلا تبعوا معايا. قلنا غناخد اف واحد مال هادي. شنو هي اف واحد؟ هادي بولينوم. اذا بولينوم دونك غتكون دابري واحد ليكزومبل اللي درنا توت بولينوم اي كونتينيو على ار. هاد الانترفال كامل راه كاين ضمن ار. دونك قلنا اف 1 est une fonction polynomiale. alors اف واحد مالها اي كونتينيو غتكون متصله على ار كامله. توت بولينوم اي كونتينيو على ار ياك. اذا هاد الانترفال هذا راه كاين وسط ار. اذا بما انها متصله على ار اذا غتكون متصله على اي انترفال ديال ان نون بارتيكولي بالنسبه لهذا. دونك اي كونتينيو سور ندير 0 1 لا هنا ان خارجه اني شنو 1 بلس لانفيني. مزيان. دابا بينا بان اف واحد راها متصله على هاد الانترفال. مزيان. شنو بقى لنا؟ اف تاع جوج قلنا اف تاع جوج اللي كتساوي ولا اف تاع جوج ما شنو اف تاع جوج؟ هي الراسين دو اكس. قلنا بان الراسين دو اكس متصله على ار زائد. الا رديتو البال هذا هاد الانترفال راه كاينه. دونك قلنا اف 2 مالها اي كونتينيو سور ار زائد اي اون بارتيكولي sur l'intervalle ou là sur 0 1 union 1 plus l'infini. هاد اف تاع جوج هي الراسين دو اكس. قلنا بان الراسين دو اكس راها متصله على ار زائد. الا رديتو البال هنايا هاد الانترفال هذا ولا هاد لونسومبل هادي راه كاينه ضمن هادي. غير هنا ما كاينش الواحد وهنا كاين الواحد. اذا هادي كامله راه كاينه وسط هادي. بما ان اف جوج متصله على هاد لونسومبل وهادي راه ضمن هادي دونك راه غتكون متصله على الصغيره. دونك عندنا اف تاع واحد و اف تاع جوج متصلين على هاد المجال. دونك دابري لا بروبوزيسيون الجداء تاعهم الور اف واحد فوا اف تاع جوج اي كونتينيو. اشنو كتقول لنا البروبوزيسيون؟ كتقول لنا بان الا كانوا جوج دوال متصلين على واحد لانترفال كيفاش كيكون الجداء تاعهم كيبقى متصل على داك لانترفال. دونك عندنا اف واحد متصل على هذا المجال و اف تاع جوج كونتينيو على هذا المجال. دونك لو برودوي تاعهم غادي يكون كونتينيو على هذا المجال اللي هو 0 1 1 خارجه انيون 1 خارجه بلس لانفيني. اذا الله بينا بان هذه متصله. ونردوا البال شنو هي اف تاع 3 هي كونستونت. دابري ليكزومبل شنو قلنا بان توت فونكسيون كونستونت راها متصله على ار اون بارتيكولي على بعد. اي قلنا اف 3 est une fonction constante. alors if 3 مالها اي كونتينيو غتكون كونتينيو على ار كامله. ولكن حنا محتاجين غير هاد الانترفال. بما ان هاد الانترفال هاد لونسومبل كاينه ضمن ار دونك راه غتكون اف تاع 3 متصله على هاد الانترفال هذا. علاش؟ لانها متصله هي هادي متصله على ار على كلشي. اذا غتكون متصله على هادشي. اي كونتينيو سور 0 1 union 1 avec كان 1 خارجه. مزيان. اشنا هي الا رديتو باش شنو هي اف؟ هي هاد الداله كامله ناقص هادي. اشنو بينا بان الجداء راه متصل على هذا المجال وبينا بان اف 3 متصل. دونك كيفاش كتكون؟ اشنا هي اف؟ هي هاد الداله ناقص هادي. اذا اشنا هي اف؟ هي الفرق لا ديفيرونس تاع جوج دوال هادي وهادي. اشنا هي هادي؟ اشنو بينا؟ راه بينا بان هادي على جدور راها متصله على هذا المجال وبينا بان اف تاع 3 راه متصله. دونك كيفاش غيكون الفرق تاعهم؟ دونك هنا الور اف اللي كتساوي اف واحد فوا اف جوج ناقص اف 3 هادي راها متصله ها هي وهادي راها متصله. دونك كيفاش غيكون الفرق تاعهم؟ الور مالها اي كونتينيو سور 0 1 union 1 بلس لانفيني. مزيان. اذا دابا كي دايره اف متصله على هاد الانترفال
وكي دايره جي اي اون جي مالها ايت اون فونكسيون بولينوم. اشنا هي جي؟ خديت جي هي اكس ناقص واحد، هادي راه بينوم، هادي بولينوم دو دوغري 1 ايت اون فونكسيون بولينوميال. الور جي مالها غتكون كونتينيو على ار ياك، اذا غتكون متصله على ار كامله، وراه هاد لانترفال راه كاين وسط ال، دونك اون بارتيكولي غتكون متصله على هاد لانترفال اي كونتينيو سور. معنى اخر توت فونكسيون بولينوميال متصله على اي انترفال اي كونتينيو على 0 1 يونيون 1 بلس لانفيني. دونك شنو عندنا دابا؟ عندنا اف متصله على هاد لانترفال وعندنا جي متصله على هاد لانترفال. اذا كيفاش غيكون الخارج تاعهم؟ اشنو درنا في كيفاش غيكون الخارج تاعهم؟ هنا عندنا اف متصله على هاد لانترفال وعندنا جي متصل على لانترفال. غير شنو خصنا دابا؟ جي راه كاينه في المقام هي اون جي دو اكس اللي كتساوي اكس ناقص واحد ديفيرون دو زيرو بوغ توت اكس ابارتيان لهاد لانترفال هذا. علاش قلت اي ديفيرون دو زيرو؟ هذه فوقاش غتكون كتساوي صفر؟ غتكون كتساوي صفر الا كان اكس كيساوي واحد، واحد ناقص واحد كتعطينا صفر، وراه هذه ما عمرها ما تساوي صفر. علاش؟ لان اكس ما عمره ما يساوي واحد، راه هنا نقصنا واحد. الور اف على جي، انا ملي تبغي تبين هذه راه متصله على واحد لانترفال خص يكونوا اف و جي بجوجهم متصلين على داك لانترفال، هادشي اللي بينا، وخصها تكون جي ديما ديفيرون دو زيرو، راه ديما ديفيرون دو زيرو. الور هذه وشنو هي؟ راه هي لامدا مالا اي كونتينيو سور 0 1 يونيون 1 بلس لانفيني بار سويت. اذا شنو عندنا؟ عندنا لامدا متصل على هذا المجال، وراه بينا اشنو باقي لنا باش نبينوا بانها متصل على ار زائد؟ باقي خصنا علاش؟ لان هذا الانترفال ما فيهش واحد، باقي خصنا واحد، وراه مونطرينا قبل راه مونطرينا بانها متصله في واحد. هنا دابا شنو درنا؟ هذا الانترفال بوحدو هنا 0 1 1 بلس انفيني، هذا هو اللي درنا دابا، وهذيك الواحد درناه قبيله، دونك متصل على هذا الانترفال ومتصل على هذا ومتصل على، دونك راه متصل على ار زائد. Donc, par suite, lambda I continue sur R زائد اللي كتساوي l'intervalle 0 1 union 1 plus l'infini. دابا شنو باقي خصنا باش نكملو R زائد؟ خصنا ديك الواحد union واحد. اذا بيناها بانها متصله على المجال، وبينا قبل بانها متصله على ال واحد على السانغلوطون واحد. دوكا شنو غنقولوا؟ دونك لامدا متصل على هاد الانترفال كامل، وهذا الشيء اللي قالوا لنا بينا.